السلام عليكم البنات. اليوم جبت لكم وصفة الجلبان بالقرناع ولا الجلبانة بالقرنون. هذه الوصفة نحتاجوها في رمضان. هنا عندي رطل تاع جلبان، عندي 6 حبات قرناع، هنا على حساب انتي ما كي باغية ديري. عندي حبه بصل صغيرة وزوج حبات زروديه يكونوا هكا صغار، يعني رقاق ماشي من هذيك الغليظة ما تجيش شابه. هنا عندي حبه طوماطيش مرابيتها، عندي فلفل، ملح، سكنجبير وكركم ونص عود قرفه. وهنايا الدجاج اللي كتبه ربينا، هنايا درت فخذ كامل. ونديرو هنايا نص مغرف تاع دهان، اي دهان يكون عندك. هنا لازم الوصفة تاعنا باه تجيك بنينه لازم نقلو كاع المكونات. يعني هنايا قليت الدجاج مع هذاك الدهان، ومن بعد نزيدو معاها البصل، ثاني نقلو البصل مع الدجاج والدهان. لازم يتقلو مليح ونضيفو المكونات الاخرى. هنايا بعد ما تقلونا المكونات تاعنا نزيدو هنايا طوماطيش، ونزيدو زروديه، ونزيدو les épices ونخليهم يتقلاو. هنا نزيدو les épices تاعنا. هنايا اي حاجة طيبيها لازم لك تقليها مليح باه ال goût تاعها يخرج شباب. وهنايا بعد ما تقلاونا نضيفو الطوماطيش تاع القوطي، نديرو نص مغرف طوماطيش تاع القوطي. هنايا نديرو حبه طوماطيش كيما هكا صغيرة، وورقة تاع رند. نضيفو هنايا الجلبان ونزيدو معاه القرناع ونخليهم يتقلاو غير شوية، ومن بعد نسقيو بالماء حامي ونخليهم يطيبوا. انا نبغي ندير كل شيء على ضربه ونبلع الكيكوطه ونخليها تطيب. هنايا بعد ما طيب لنا المرقه تاعنا نقلعوا الدجاج ونقلعوا القرناع باش ما يتفتناش كما راكم تشوفوا. وهنايا راني قليت البطاطا، كل واحد كي يبغي يديرها، انا بغيتها هكا مدورة. وزدت وجدت هنايا الكفتة تاع الدجاج، درت فيها فلفل، ملح وشوية قرفه، هذا ما درت فيها. وهنايا بعد ما نكمل هذا القرناع كاع نقلعه من المرقه تاعنا، نضيفو الكفتة ونخلو المرقه تاعنا تعقد. هنايا نضيف الكفتة ونخليها تعقد. هنايا بعد ما طابت الكفتة صفيناها، قلعناها من المرقه وقلينا هذاك الدجاج، ستفنا هذيك البطاطا تاعنا في الطبسي. وهنا بدينا نضيفو في الجلبان ونقعدو نزينو فيه بالقرناع والكفته. شوفوا البنات، هذا الجلبان تاعنا تاع نهار اليوم خرج ما شاء الله. وهذا الجلبان تاع ناس الغرب، يعني تاع معسكر، تاع وهران يعني. و même هنايا في معسكر كل واحد وكيفاش يطيبه، mais ال goût واحد. هذا الوصفة تاعنا تاع الجلبان بالقرناع والكفته، زدنا لها طبسي تاع سلاطه كيما هكا بالزيتون، يعني ما شاء الله. هنا ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير وشهيتكم في الجنة. bye bye.